الجديد ديالي يعني ككل خطره شابه سهام sentimentale، راني نوجد في اغنية sentimentale، والسمانه الجاية ان شاء الله عندي كليب راح نعمله لها باذن الله. واليامات الماجيه ان شاء الله، باش نكذب عليك نقول لك النهار au juste وقتاش يخرج، في هذا الشهر ان شاء الله الا حب ربي، يعني شهر الداخل ان شاء الله لا حب ربي يكون يعني عند الجمهور تاعي ان شاء الله ينال اعجابه.